صباح الخير حباباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، وبصحة وعافية وهنيين ومهنيين. ان شاء الله صباحكم يكون معطر بذكر الله. حبيباتي صلوا على حبيبنا المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. يلا نبداو la vidéo تاعنا تاع اليوم، روتين تحفيزي كله نشاط وحيوية. واش نقول لكم، مشتركات تاوعي الله يعطيكم ما تتمناو، راكم قايمين بالواجب، يعطيكم الصحة. وبلا ما ننساو المشتركات الجدد اللي دخلوا، واش نقول لكم، مرحبا بكم، الدار داركم، اهلا وسهلا بكم، ويعطيكم الصحة للدعم تاعكم ليا. راكم عارفين مانيش نحط بزاف les vidéos parce que على جال la connexion، راكم عارفين راهي تتقطع على جال الباك. ان شاء الله يا ربي ينجح ويوفق وليداتنا، كل وحده عندها وليدها ولا بنتها راه يجوز، واش نقول لهم من هذا المنبر، ربي ينجحهم وربي يفرحكم بوليداتكم ان شاء الله، soit BEM ولا باك، ربي ينجح وليداتنا ان شاء الله. وحبيت برك نجاوب على واحد السؤال تاع مشتركة، قالت لي ياسمين كيفاش فتحتي قناتك، كيفاش حتى فتحتيها. نجاوبك على السؤال، ما كاش مشكل. انا باش فتحت قناة يعني ماشي حاجة سهلة باش فتحتها، كان عندي صافي واحد العام ملي راني حابة نفتح، تجيني هكا في بالي نحب نفتح، ومن بعد نعاود نتراجع نقول لا لا ما كاش كيفاه وما نفتحش. يعني ما صبتش صعوبة مع الزوج تاعي ولا اطفالي، normal ماشي مشكل. الزوج تاعي قال لي كيما تحبي تحبي افتحي افتحي، ولا الاطفال تاعي كذلك ما عنديش problème معاهم، ça fait déranger وني ولا راكم تعرفوا ما كاش بزاف، نقدر صافي نصور نطيب ندير la routine تاعي. واش نهي كنت مترددة، راكم عارفين على جال les moyens، على جال اول حاجة la connexion، لازم تكون عندك la connexion خفيفة باه تقدري تخدمي المونتاج تاعك وانتي à l'aise، ما تصيبيش يعني صعوبة على جال la connexion. هذه اول حاجة كنت مترددة، يعني ما كانش عندي مودام، كنت غير ن flexer برك، وكي ت flexer راكم عارفين تكون ثقيلة وكامل، ماشي كيما يكون المودم تكون خفيفة تقدري تمونطي à l'aise ما تصيبيش صعوبة. وواحد النهار من نهارات تلاقيت بوحده حبيبتي، قصرنا في هذا ال sujet تاع القناة، قالت لي علاش ما تفتحيش normal، كاين ناس ما عندهمش كامل وتصيبيهم بقرعه غاز وطابونه وهما فتحوا وعادي وطلعت بيهم وكسبوا les abonnés الله يبارك، وطلعوا كامل وربي وفقهم. eh ben نقول لكم الصح قنعتني بالهضره تاعها، صح كنت مترددة ما صبتش لي يقنعني، mais كي جات هادي حبيبتي قنعتني. هيا فتحت القناة تاعي و démarr يت كما شفتوا اول فيديو ليا كنت حطيت هذاك العدس بكريات الحشيش، وديت la vidéo تاعي، وان شاء الله ربي يوفقني. وش نقول لكم، اللي حبت تفتح وسقساتني، واش نقول لها، غير démarrer ما تخزريش للور، démarrer في اي حاجة. شوفي اي حاجة تكوني حابة ديريها ومتردده، لازم شوفي لازم ما تكونش عندك ديك الطاقة السلبية، لازم دائما تخلقي طاقة ايجابية، ما تقوليش ما ننجحش ولو كان كيما كنت انا ندير. الزدمي جربي يا اختي، نجحتي اللهم بارك، ما نجحتيش كيف كيف ما خسرتي والو. واش نقول لكم، ربي نجحتي وينجح كل وحده، ويعطيكم ربي وش راكم متمنيين، وش في قلبكم ربي يحقق لكم. وكما كنتم تشوفوا اني شارككم في les vidéos تاوعي البسيطة، روتيناتي عادي. كما شفتوا لهنايا كنت خملت خضرة تاعي، كنت مسحت فريجيدار تاعي، جوزت عليه مسحه ب la javel، وجزت لهنا درت معاكم هذه الخلطة. هذه الخلطة وش فيها؟ فيها حبه بيض وكاس حليب، كاس فرينه، ورشه تاع الملح، و normalement درت لها رشه تاع الفلفل الكحل، ومن بعد زدت لها فرماج. واش عندك؟ انا كان عندي فرماج تاع البيدون، اذا عندك تاع ال morceau ولا تاع الحب ديري ماشي مشكل. انا لهنا درت زوج مغارف يعني يكفيني. هذه الخلطة نديروها les quiches تاعنا، يجو بنان يجو خفاف. كل خطره راني نقول نسيهم ايا كي وجدوني صوالحي وكامل، قلت نسيهم مع حبيباتي نشاركهم. يعني دي اول خطره درتهم، صح جاوني بنان، ما نكذبش جاوني بنان وعجبوني، نتمنى تجربوهم. ولا هنا جبت les moules تاوعي، كنت درت لهم كامل، طليتهم بالزبده، وحطيت هذيك البطاطا تاعي كامل ستفتها، يرحمك الله حنوني. ستفتها كامل هذيك البطاطا، وستفت هذاك الفلفل الاحمر كنت قطعته كما شفتوا وقليته، ومن بعد درتو لهنايا فوق هذه البطاطا. ولا هنايا حبيبتي واش كان عندك؟ تحبي ديري thon، تحبي ديري par exemple viande hachée ولا صدر تاع الدجاج وتفتيه وتحطيه normal، تقدري ديري. انا لهنا درت ال thon، ومع التالي ديري هذيك الخلطة ودخليهم لل four على 180 درجه، وشعلي لهم من الفوق ومن التحت، وديريهم في الوسط، خليهم يطيبوا وياخذوا هذيك التحميره. واش نقول لكم حبيباتي، ما تنساونيش ب les j'aime، كل وحده دير les j'aime وتحفزني باش نبقى نحط لكم جديد وتحفزوني وما نفشلش. وان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم وعجبتكم هذه الوصفة بنينه وخفيفة. واش نقول لكم، تهلاو في رواحتكم، نحبكم ونموت عليكم.